فزعت من نومي، خرجت أركض خارج المنزل. عجيب، مطر في دارنا يهطل، كيف والزروع في دارنا تذبل، والحب في دارنا يقتل. ارحل أيها المطر النقي ارحل، كيف تغسل كرها في دارنا لا يغسل. ارحل ولا تأتي إلينا طاهرا، لا تأتي ولا حتى عادة. ارحل مطري، ما لك جئت اليوم قهرا، جئت تسقيني حين أقبر. بعد ماذا؟ بعد أن يقتل قلبي ظمئا. أنا لا أريد أن يبتل قبري، حتى لو كان يوما ماؤهم عذب وسكر. هيا ارحل، فلقد تعودنا على الظلم، على القهر وأكثر، وتعودنا على أن لا نرى أسراب الحمام. فلقد ماتت كلها، لم يبق إلا ظلها ودمها القاني الأحمر. هيا ارحل، فلقد تعودنا على الظلم، على القهر